Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Tout d'abord, رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو إن شاء الله، ومرحبا بكم في ma chaîne YouTube Try to Cook with Me. اليوم غادي نحضروا ensemble une sauce italienne اللي هي la sauce pesto. هاد la sauce pesto هي à base de basilic، ال basilic اللي هو الريحان، كتجي بنينة بزاف و vraiment vraiment واعرة et en plus facile et rapide à faire. Donc pour les ingrédients, on aura besoin de feuilles de basilic. أنا خديت هنا زليفة ديال les feuilles de basilic ولا الوريقة د الريحان. On aura besoin aussi زويته بلدية ولا زيت ديال العود. زيت العود vraiment كتستعملها على حسب la texture اللي بغيتي ديال la sauce، يعني بغيتيها خفيفة راه غادي تزيد زيت العود، بغيتيها تكون ثقيلة شوية donc غتعمل غير شوية. Donc on aura besoin aussi pignons de pin اللي هما البينيات ولا الصنوبر je pense بالعربية. غنحتاجو aussi الفصوص ديال الثومه. انا عملت هنايا جوج parce que je voulais هذاك المذاق الحريور شوية ديال الثومه، sinon عملوا وحده، idéalement وحده je pense غادي غتجيكم مزيانه. غنحتاجو également ال fromage ال parmesan محكوك. Donc هنايا انا خديت 60 70 غرام ديال البارميزون محكوك، و الملحة ما صورتها لكمش بالحق voilà حيت نسيت ما حطيتها. Donc نحتاجو الملحة على حساب الذوق. Donc pour la préparation، غنحتاجو un mixeur عادي، اي mixeur عندكم في الدار، غادي تحطوا تعملوا فيه كاع les ingrédients اللي قلنا، وغتزيدو زيت العود على حسب la texture اللي بغيتو. Donc نتوما كتميكسيو وكتطلعوا عليه وكتشوفوا la texture، بغيتو تزيدو تخففوها donc كتزيدو الزيت ديال العود، و sinon بغيتو عجبتكم كيف ما هي ثقيلة غادي تخليوها ثقيلة. Donc هكذا غادي نكونوا وجدنا la recette ديال اليوم. Donc j'espère تكون عجبتكم la vidéo et j'espère surtout انكم تجربوا la recette وتقولوا لي en commentaire كيف جاتكم، مزيانه ولا لا. Donc voilà, n'hésitez pas à partager la vidéo et à vous abonner et sur ce, je vous dis à la prochaine.